سلام حبيباتي، اليوم حندير معكم العشاء اللي هو بطاطا شلاضه. Voilà، هنا عندي البسباس، البطاطا مقشره وزروديه مقشره bien sûr. وهنا وجدت القدرة تاعي بالكسكاس، قدره وكسكاس. درت هنا الماء ودوك نزيد ندير ال betterave هنا والبطاطا وزروديه والبسباس نديرهم هنا. جيبوا ال betterave تاعكم البنات هنا، تقبوه كامل هكا بالموس وديروه داخل الماء سخون، قطعوهم كامل هكا وديروهم يتفوروا ونخلوهم يتفوروا بالعقل. Oups، نسيت الملح البنات. شوفوا حبيباتي، هنا يتفورت كامل، طابت البسباس، زروديه والبطاطا. Bon، كما تعرفوا ال betterave يطيب العام الجاي، صافي معليش. هنا البنات درت الزيتون، حبيت ندير معدنوس يدير هنا الثوم و la vinaigrette والزيت et tout، ديروها هكا.